حسن في ذاتك العقل حيران، فيا ليت شعري ما لوصفك عنوان. أبا حسن في ذاتك العقل حيران، فيا ليت شعري ما لوصفك عنوان. لعمرك أني في ثنائك عاجز، وها أنا أقوى الناس قولا ولسان. وصيتك التقوى وشيمتك الهدى، وعادتك الجدوى وفعلك إحسان. وما الرسل في الإنسان إلا أعين، وما الرسل في الإنسان إلا أعين. وأنت لتلك الأعين القدس إنسان. وفيضك ما الغبراء ميدان جريه، وفيضك ما الغبراء ميدان جريه. له عرصة خضراء مجرى وميدان. لقد هم بيت الله بالشق أنفس، ولي قبرك البيت الحرام وأركان. لقد أم بيت الله بالشق أنفس، ولي قبرك البيت الحرام وأركان. وإن نحروا هديا من النوق في منى، فهادنك الأرواح هدي وقربان. وإن نحروا هاديا من النوق في منى، فهادنك الأرواح هادي وقربان. خلقت من النور الإلهي حيث لا، خلقت من النور الإلهي حيث لا ظلام وإمكان ونور وأكوان. على الملأ القدسي فضلتم وها، على الملأ القدسي
لشيعتكم فضل عليهم ورجحان، فإن كتاب الله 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 آي وسورة ووحي وتنزيل وذكر وقرآن، رجايا ابن موسى قرب هارون مضجعا، لأجلك هارون وموسى وعمران. أنتم إلى الله الوسيلة والأولى، علموا الهدى فهم له أعلام. أنتم إلى الله الوسيلة والأولى، علموا الهدى فهم له أعلام. أنتم ولاة الدين والدنيا، ومن لله فيه حرمة وذمام. ما الناس إلا من أقر بفضلكم، والجاحدون بهائم وسوام. بل هم أضل عن السبيل بكفرهم، المقتدى منهم بهم أزلام. أنتم إلى الله الوسيلة والأولى، علموا